شو قلت ابو بدر؟ لك يا فوزية الله يرضى عليكي، التقليص بده مصاري. انا ما بدك تحط من جيبتك، انا بدي احط من تعبي، بدي غير البرادي وبدي اجيب مال الى المطبخ. شو يعني بس يعني استهدي بالله شوي الا ما الله يفرجها. لا اله الا الله محمد رسول الله، انت ما دخلك. صحيح عرفت لي شيء اذا ابو ظافر رد له خبر لبشير؟ خبر شو؟ لك مو ام بشير خطبت بنت ام ظافر لبشير من ورا ظهره. شو هالحكي ها؟ معقول يا البشير هذا رجال مرة بتمشيه؟ والله فكرتك دريان. لا والله ماني دريان. شو هالحكي هذا؟ معقولة أم تروح تخطب لابنها من ورا ظهره؟ لازم تاخذ اذنه بالاول، تخبره انه بدها تخطب له، بعدين تروح تخطب له، بس هيك تروح تخطب له بالباب للطاب من دون ما تقول له. ايه ولا يا خلينا نعرف نسلتها اللقمة بقى. صحتين. ما في داعي تخبره، لا ما في داعي.